من ضمن الحاجات اللي مش كل الناس بتبص لها الميكروبيومز او البكتيريا اللي اللي في المعده. هل تعلم ان في بعض الدراسات والمقالات اللي اتكلمت عن الموضوع ده بيقول لك ان بيختلف تماما درجات امتصاص الاكل ونسبه السعرات اللي بتمتصها جسمك من شكل الاكتيفيتي بتاعت البكتيريا اللي في معدتك من شخص للتاني؟ يعني في شخص ممكن ياخد اكل معين يؤثر عليه والابزوربشن او الامتصاص اللي منه يحصل بشكل مختلف خالص عن شخص تاني. وعشان كده بيقول لك اليونج اثليتس او الشباب الصغيره تلاقيهم سلام قوي ودايما مش بيواجهوا صعوبه في ان هم يزيدوا في الوزن. بيقول لك لو خدت الميكروبيومز اللي في الشخص ده حطيتها عند شخص اوبيس بيعملوا الحاجات دي بطريقه مقرفه قوي. هتلاقي ان حصل اختلاف تماما ايفن انت لو محافظ على نفس نسبه السعر. صحيح. فالموضوع ليه عوامل كتير، لازم انت بتبص للصوره كامله، لا تبص الموضوع بسطحيه السعرات ولا برضو تبص للموضوع بفكره انك اقطع ماكرو نيوترينت يعني مغذي رئيسي اللي هو الكربوهيدرات وحاجه مصدر الطاقه الاساسي في جسمك.